الأستاذ والفنان القدير دريد لحام، نحن دائما بنشكر حضورك معنا على فوشيا، لكن في سؤال نحن يعني أكيد حضرتك عم بتتابعه، الله يعطيك الصحة ويمد بعمرك. كل يومين ثلاثة عم تطلع شائعة عن دريد لحام، وفاة دريد لحام، بس كتير فنانين بتطلع شائعة عليهم مرة أو مرتين بالسنة، إلا حضرتك كل أسبوع أو كل شهر عم نسمع هيدي الشائعة. ليه؟ مو ليش يعني أكيد في ناس ما بيحبوني، بيطلعوا إشاعة بتمنوها، فبتمنوا شيء ما وبيصدروه كإشاعة. على كل حال يعني الأعمار بيد الله مش بإيدهم، وبالأخير بالنهاية الموت حق. يعني هلأ لما توفيت أمي أنا كنت أشعر إنه الأم ما بتموت. لما توفيت والدتي ما قلت لهم ماتت، قلت لهم سبقتنا فقط. فبالتالي كلنا هذا مصيرنا والبقاء لله فقط. كيف بتتلقى حضرتك هيدي الإشاعات؟ هل بتعاني خاصة أنه الأهل والمحبين ممكن يعني اتصالاتهم، متابعاتهم، خوفهم بيزعجك هيدا الأمر؟ يا قلبي لك هاي الإشاعات كلها ما بتعني لي ولا بتهز بدني أصلا، لأنها بالأصل أولا وأخيرا إشاعة، فإطلاقا يعني ما بهتم فيها، يعني حتى ما بسمع فيها إلا من الآخرين. لأنه بالنسبة إلي يا قلبي أنا الأجهزة التقنية الحديثة ما كتير صديقة لها. يعني أنا الموبايل اللي معي ما بعرف فيه غير أون وأوف، أما غير هيك أما تقليلي افتح فيسبوك أو جوجل أو ما بعرف كيف بيعملوها. فأنا بتجيني خبر الإشاعة من الآخرين، بسمع في بعض الأحيان بدقوا بوتيرة مختلفة عن العادي، عم يسألوا عني كيفك كيف صحتك، بعرف أنا أنه في إشاعة. الله يطول بعمرك. يعني دائما نحن حابين هيك نطمن الجمهور انه الاشاعات احيانا بيكون لها خلفيه، انه حابين نطمن الجمهور الحمد لله صحه حضرتك بخير، انت بخير، ما عندك اي مشاكل، بنعرف متبع نظام صحي نحكي عنه شوي يعني عن نظام صحي، متبع حضرتك نظام صحي غذائي رياضه، هي التفاصيل. يا قلبي هلا بالنسبه للرياضه انا بمارس رياضه المشي بس، ما عندي رياضة تانية أصلا. عمري ما بيسمح برياضة تانية بالفوتبول ولا بغيره، فرياضة المشي هي أهم شيء. الشيء الثاني إنه ناخد في كلمة قيلت إنه المعدة بيت الداء والحمية أساس الدواء، فبالتالي الواحد ما يرهق معدته بأطعمة، والمعدة لازم ترتاح. فمشان هيك في ناس طول النهار بياكلوا. أنا بين الوجبة الصبح وجبة الظهر ما باكل بذرة. ليه؟ لأنه لازم المعدة ترتاح شوي تكون مستعدة للوجبة اللي بعدها. في ناس لا، عندك شو ما ضيفتيهم بياخدوا من شوكولاتاية لتمرة إلى آخره. هذا غلط كتير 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 كبير. لازم المعدة نريحها بين وقت للآخر. اليوم مين هو أقرب صديق للفنان القدير دريد لحام؟ أقرب صديق؟ ابني. تحكي له كل شيء؟ تحكي له كل شيء، بتستشيره بكل شيء؟ أكيد. أنا وزوجتي وأولادي عندي 3، يعني عندنا مجلس عائلي مع بعض نقعد نناقش أمورنا، وحتى الأحفاد صاروا بعمر ممكن ينضموا لهذا المجلس ويناقشوا معنا أمور العائلة، فما في شيء مخبى عنا عن بعض. يعني خليني أقول، فكرت شي مرة تعمل سيرة ذاتية عن حضرتك وعن العائلة هيك لإعادة هاي الأجواء العائلية الحلوة كعمل درامي مثلا؟ لا والله ما خطر لي، يعني بالعكس، بس الأولاد عم يصروا علي بضرورة تسجيل سيرتي فيديو. يعني عم فكر بالموضوع، يعني وإن كان لأنه صرت حاكي فيها كتير داخل من حالي قد ما حكيت بسيرتي وبطفولتي وإلى آخره، فبالتالي الناس يمكن صارت تعرف عني أكثر ما بعرف عن حالي.
أكيد يعني نحن بنعرف عنك، بس في تفاصيل ما بنعرفها كتير، مثل أصعب موقف مريت فيه بحياتك، أجمل موقف يعني مريت فيه. أكيد أصعب موقف كان وفاة الوالدة، أكيد. لأنه بعتبر أنه الأم وطن والوطن أم. أصلا لما بكون برا وحدا بيسألني أنت منين، بيكون ما بيعرف أنا منين، بقول له وطني الثاني سوريا، وطني الأول رحم أمي، لأنه عشت في هذا الرحم 9 أشهر بأمان واطمئنان وسعادة، رغم أنه عتمة وعايش راسي لتحت ورجلي لفوق، ورغم كل هي كان الواحد عايش بكثير من الاطمئنان. مشان هيك يا قلبي أي طفل بينزل من بطن أمه بينزل عم يبكي مش عم يضحك. ما يعني جينيتس لهلا ما رصد طفل نزل من بطن أمه عم يضحك، كله عم يبكي، ما بده يترك هذا الوطن الآمن، هذا الرحم الآمن. الله يرحمه. وأجمل موقف؟ يمكن أجمل موقف يوم اللي نلت فيه أول وسام، هذه بسنة 76، أول وسام نلته على صدري وقتها من الرئيس حافظ الأسد، وسام الاستحقاق السوري، وتوالت الأوسمة بعدين، وعندي هلأ بحمل 7 أوسمة. أستاذ دريد لحام، حضرتك معروف ممثل ومخرج وكاتب، لكن الكتابة مؤخرا شفناك تماما بعيد عنها، شو السبب؟ بعيد عنها؟ والله أبدا يا قلبي، ما في شيء. يعني أكثر الأشياء اللي كنت أفكر فيها كتبتها، وخاصة فيما يخص الأطفال، وعملت بالتعاون وقتها مع اليونيسف سلسلة حول حقوق الطفل، اللي هي حقوق دولية حول حقوق الطفل. عملنا وقتها 10 حلقات، وبعدين عملت شو بيقولوا له سلسلة اسمها يوميات أبو الهنا، كمان عبارة عن حلقات صغيرة تحمل معاني كتير خاصة. وعملت آخر شيء كتبته كان وقتها فيلم لآباء الصغار وإلى آخره. يمكن ما بقى في ببالي مواضيع لازم أرجع أكتبها، وإن كان المواضيع ما بتخلص.